شايفين الحوض ونظافته وجماله؟ عايزين تعرفوا الحوض ده بقى كده ازاي؟ تابعوا الفيديو ده للاخر انتوا هتشوفوا مين اللي عمله. السلام عليكم حبايب روضه. فين بقى حبايب روضه اللي هيشجعوها؟ بصوا، دخلت على روضه لقيتها بتغسل مواعين، قلت لها بقى استني لما اصورك واوريهم انت بتغسلي مواعين لماما ازاي، وهي بقى هتقول لكم هي بتعمل ايه وبتبدا بايه المواعين. قولي بقى يا روضه. اهلا يا حبايبي اصحابي. النهارده هوريكم ازاي بساعد ماما بغسل المواعين. واول حاجه طبعا هوريكم ازاي بترتبوا المواعين وتخلوها عشان ما تتبهدلش وتبقى مزفلطه لما تسيبوها كده يعني. اول حاجه بنبدا بالازايز، تاني حاجه الكوبايات، تالت حاجه الاطباق. يلا بينا نبدا. يلا افتحي الميه. هنفتح الميه وبعدين نفتح الازازه عشان نغسل بقها كويس. نعمل كده اهوت. جدع يا روضه. روضه بتساعدني على فكره في كل حاجه، هي برضو بتغسل المواعين، بتغسل الحاجات اللي بتعرفها بتغسلها، يعني تدخل تغسل الازايز والكوبايات والاطباق والحاجات اللي بتعرفها، والحاجات الكبيره عليها بتسيبها لي وانا بقى بدخل اكملها. بس هي برضو شاطره وبتعمل معايا كل حاجه، واحنا بنقول لكل اصدقائنا اللي زي روضه يساعدوا ماما في البيت ويعملوا معاها كل حاجه. ولسه كمان ترويقه العيد روضه هتعمل معايا السجاجيد وهتعمل معايا كل حاجه، وهوريكم وهي بتساعدني بتشتغل معايا ازاي. خليكم معانا وهنرجع تاني. بصوا روضه اهي بتشطف الازايز، لازم الازازه تتشطف حلو قوي لان احنا دعكتها بالصابون، دخلت الصابون جواها، لازم تشطفها حلو، ما تخليش اي صابون جواها. اهوت. بعدين بقى نملاها بعد كام مره من المحاوله. انت عملتي ايه دلوقتي؟ غسلت الازايز ومليتها وضفتها كويس جدا ومليتها، ودلوقتي هنبدا في الكوبايات. هنعمل الكوبايه كده برضك ما ننزل فيها وبعدين نسيبها كويس جدا ده هو كده. روضه كده بقى ايه بتعمل الكوبايات اهي، بتنزل اي حاجه لو فيها شاي او قهوه او اي حاجه. روضه ايه بتغسل الكنكه. انا واقفه اشرح لكم، انا المصور بتاعها النهارده. لا وعندها ضمير صراحه، بتدعك حلو وبتنضف الحاجه. هي بتشطف بقى وبتعلق الحاجه اللي بتعرف تعلقها بتعلقها، واللي مش بتعرف بتسيبها لي انا اللي بخش يعني ارص المواعين. بس احنا حابين يعني نشجع حبايبنا ونعرف الاطفال الحلوين اللي زي روضه ان هم يدخلوا يساعدوا ماما في الحاجه، اللي يعرفوا يعملوه اللي مش، واللي ما يعرفوش يعملوه يسيبوه، بس اسمهم ايه يساعدوا ماما برضو ايه في شغل المطبخ. طبعا احنا ايه ده ترويقه مواعين كده حاجه بسيطه. لسه روضه هتخش معانا بقى في روتين ترويق المطبخ ان شاء الله بتاع العيد. والجراكن اللي محطوطه على الحوض هناك ديت احنا هنعمل بيها افكار حلوه بقى عندي انا في القناه، عندي في قناه فكره واكله مع ام روضه، هعمل لكم بيها افكار حلوه جميله جدا في اعاده التدوير. اي جراكن عندك ما تترميش، وفي عندنا افكار حلوه كتير استنونا. يا روضه عايزه تقولي لهم على حاجه قبل ما نقفل؟ دلوقتي احنا خلصنا زي ما قلنا لكم في اول الفيديو، خلصنا الازايز وبعدها الكوبايات، ودلوقتي احنا بدأنا في الاطباق اهو. تغسل الاطباق. طب عايزه تقول لهم على حاجه؟ طيب تنسوش بقى تشتركوا مع روضه وتشجعوها بكومنت حلو، تحطوا لها اللايك علشان روضه تقدم لكم حاجات تانية جديده كده وتبدع بقى وتطلع كل الحلوه اللي عندها ان شاء الله. روضه على فكره شاطره، ولسه بقى هنعمل تحدي قريب ان شاء الله، هنرسم انا وروضه وتشوفوا مين فينا هيرسم احلى. طبعا اكيد انا اللي هرسم احلى، اكيد طبعا اكيد انا بعرف ارسم، روضه بتعرفش ترسم خالص. وفي تحديات حلوه تاني برضو مع بنت عمها، قناه وصفاتي وحركاتي، هسيب لكم اللينك بتاع القناه بتاعتها هنا في صندوق الوصف، ويبقى في اول تعليق مثبت ان شاء الله.
تخشوا بقى وتشتركوا عندها كده وتشجعوها، وهي برضو هتقدم حاجات جميله جدا جدا جدا. وهيبقى في بينا وبين بعض تحديات بقى قريب ان شاء الله، في حاجات كتير كده هنعملها مع بعض. واستنونا برضك في تحدي الشيبسي انا وماما، تحدي نغمق نصور تحدي التذوق عشان نشوف بقى روضة لو كسبت هيبقى ليها مكافأة، ما كسبتش هتتعاقب عقاب جامد جدا قدامكم على الهوا، كلكم هتشوفوا العقاب. روضة دعكت اهي ورصت الحاجة جنبها. تعملي ايه كده بقى؟ دلوقتي انا بتشطف بقى اللي هي دعكته وبتحطه هناك على الصفايه يتصفى وخلاص، ما عادش معاها هو غير المعالق هتعملهم وخلاص على كده. ونقول لكم ايه بقى؟ مع السلامه. وهي بقى تكمل باي باي. هتكمل بقيه الحاجه وخلاص على كده بقى. بس هي حبينا بس نشجع البنات الحلوين اللي هيتابعوا روضه ان هم يتشجعوا ويساعدوا ماما زي ما احنا قلنا في الاول. ونقول مع السلامه بقى ونسيب روضه تكمل. كملي بقى يا روضه يلا.